السلام عليكم. غادي نكمل في la visualisation des données. كما كتشوفوا معايا، عندي هنايا مجموعة من les graphiques. غادي نبدا نجرب في هاد les graphiques باش نشوف الشكل ديال كل واحد على حساب les données اللي تنقدم. باش غنبدا بهذا اللي هو ال graphique avant impli، غنكليكي عليه. اذا من مورا ما نكليكي عليه تيطلع لي هنايا، غنحاول نكبرو شويه. اذا هو هذا الغرافيك ديالي، وهنايا كندخل les données ولا les informations اللي غادي afficher ليا هو ال résultat ديالو. على سبيل المثال، غنمشي هنايا ال product category وناخد ال product category key ونجيبو هنايا ال axe X ونكليسي. من بعد يطلع ليا هاد ال colonne ولا هاد المبيان اللي تيمثل ليا nombre de catégories key. مثلا انا ما بغيتش ندير le nombre، بغيت ندير la somme. كما كتشوفوا، نقدر ندير la somme، نقدر ندير maximum، moyenne، ندير مثلا minimum. فراه طلع ليا هنايا بلي ال minimum ديال product key هو واحد. غادي مثلا نحيد وندير nombre. نقدر عاوتاني نمشي لهنايا ال product، كما كتشوفوا هنايا product، وغادي ناخد على سبيل المثال product size وغادي نحطو هنايا في ال axe Y. من غادي afficher ليا ال product size 0، وبالنسبة لل nombre de catégories 4. إلا مشيت هنايا غنلقى product size 48 و nombre de product catégories هو 4. غادي نمشي لهنايا عندي le choix الثالث، كما كتشوفوا، اللي هو légende. غادي نحط فيه par exemple product price ونحطو هنايا في ال légende. من بعد تيرجع ليا، كما كتشوفوا، غنكبر شوية باش يبان، كيرجع ليا المبيان ديالي بهذا الشكل. الا مثلا سيليكسيونيت هاد المربع الاول اللي بالزرق، فيطلع لي ال product price 0، في ال product size 0، ال product price 2.29، وفي ال nombre ديال ال product category key 4. كاين هنايا مفتاح تيمثل ليا ال product price كما كتشوفوا بمختلف الالوان، وهنايا الدلالة ديال ال product size. كاين هنايا ال petit multiple اللي هي مثلا غادي نجيب ليها ال product key وغنحطو هنا في ال petit multiple. من موراها تطرا لي واحد التغير في الجرافيك ديالي، بحيث انه ولا بهذا الشكل هذا. نكبرو شويه. كما كتشوفوا، هنايا ال product size وهنايا ال product، هنايا ال product price عفوا، وهنا تي afficher ليا ال product size ديالي. هنايا كاين عاوتاني info bullet. نحيد بعدا هاد ال multiple وغنجيب ليها مثلا par exemple ال product cost غنحطو هنايا. من موراها afficher ليا ال product customer، par exemple product cost، ونحطو هنايا ونحيد هذاك. voilà، دابا ولا عندي ال product price وهنايا product size. شفنا مجموعة من الأشكال اللي تنقدر نديرهم بالجرافيك هذا اللي هو barre impli، اللي نقدر نحط les données ديالي هنايا في ال axe Y وال axe X وال axe légende، على حساب الشكل وعلى حساب les données و les informations اللي بغيت نشوف انا في الجرافيك ديالي.